كتجيك عادية تبداي نهارك بالشكوى والتذمر، ولكن واش فراسك باللي هذيك اوف ديال الصباح هي اللي كتمص ليك بركة ديال نهارك كامل؟ ادمان التذمر هو الفخ الخفي اللي كتدفني فيه طاقة نهارك والبركة ديال دارك بلا ما تحسي. ملي كتشكي، الدماغ ديالك كيتبرمج فورا على النقص والندرة، وكيفرز هرمونات مادية كتسد عليك بيبان الراحة والنفسية المرتاحة، وكتخليك ديما واحلة في بلاصتك. الصدمة هي أن هاد العجز ماشي حيت انتي فاشلة، ولكن حيت دماغك ولف هاد الدائرة السامة. واش غتبقاي ضحية لهاد الفخ؟ كاينين ثلاثة ديال الأسرار علمية وعملية، إلا طبقتيهم في حياتك اليومية كنوعدك أنك غتقطعي الشكوى في ثواني وغتنفجر عندك الإنتاجية والبركة من جديد. إلا بغا تخرجي من هاد الدوامة وتعرفي هاد الأسرار بثلاثة بالتفصيل، الفيديو كامل غتلقايه عندي في القناة، دخلي شوفيه. مرحبا بك وخليت لك راحة البال.